خاصة. لا انت عارف شو عم تعمل؟ بدك تفوتنا الحبس ولا؟ لا هذا خطف، خطف منه لعبة. من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LBC.